اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ صحيحتكم؟ كلشي بخير؟ الحمد لله. السلام عليكم. استمامني كانت قامت بخير، لاباس دارنت صحت ننت كلشي بخير. اتمنى ان شاء الله يا رب كنتي في الفيديو بخير وعلى خير، تقول الامور ننت بخير وعلى خير. ايوا يا البنات، واش كاين شي توجد المدرسة؟ واش قيدتوا وليداتكم؟ واش شريتوا شي حويجات؟ واش شريتوا شي كتوبة؟ صراحة هاد الصيف طار طار طار. فرمشتي عين والله العظيم باش تعرفوا العمر راه تيجري ودغيا دغيا يا البنات. شوفوا سبحان الله العظيم، تقولوا غير بحال البارح اللي شدوا الدراري العطلة وهما عاوتاني بداو القراية. ايوا الحمد لله. والله السرعة السرعة دغيا يا البنات، والله العمر تيجري. المهم مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. كما شفتوا الروتين ديال اليوم بديتو لكم من الوقيته ديال الغدا. هنا كما شفتوا نصبت كسكسو. اليوم الجمعة، جاية عندي لوستي وراجلها ووليداتها غادي يتغداو معايا. وكما شفتوا درت جوج برمات، البرمة الكبيرة لينا حنايا وديك البرمة الصغيرة درتها لخالتي اللي هي عكوزتي. غادي نصيفط لها شوية ديال الكسكسو حيت ما كتفورش هي من غير الا صيفطاتو ليها بنتها اولا الا صيفطتو ليها انايا، وبنتها غادي تجي تغدى معايا. داكشي علاش درت ليها القدرة ديالتها بوحدها اولا كسكسو ديالها بوحدها. صافي من بعد ما رديت كسكسو يطيب، راكم عارفين الطريقة ديالتي déjà شاركتها معكم. من بعد ما رديتها البنات كسكسو كيطيب، هنا مشيت درت القران في التلفازه. المهم تنشعل سورة الكهف اولا سورة البقرة. صافي وهنا جيت نجمع، ماشي نجمع غير نحيد هذا ال chargeur هذا. اما راه الدار كما شفتوا عندي مجموعة. البارح بالليل جمعتها سيقت وهكا طرفت داكشي اللي غادي نطرف باش ملي نفيق نتلها غير مع الغدا. وراكم عارفين ملي كتكون التربية صغيرة راه اللي ما درتيهاش بالليل راه ما يمكنش لك ديرها باقي بالنهار، وبالاخص الا عندك هكا شي عراضه اولا شي حاجة. انا راه كما قلت لكم البنات، انا راه العوين ديالي هو الليل. الليل فاش كان هكا فاش كنشقى، فاش كندير شي حاجة بحال هكا، الا بغيت نطيب كنوجد على تسع بالليل، هو العوين ديال المراة. وانا من النوع اللي تنبغي البنات ندير كلشي على تسع والله العظيم. مثلا ما بغيتش نخلي الحاجة حتى اللحظة اولا حتى الوقيته اللي خاصني نديرها. كيعجبني ندير كلشي من قبل باش نرتاح حتى عقليا كنرتاح والله العظيم. وتا ملي كيجي عندي شي حد كنبغي هكا نجمع، تنبغي نجلس معاه، ماشي غير نبقى غادا جاية عليه من الكوزينة اولا يلاه تنمشي نطيب اولا يلاه تنمشي نغسل الماعن اولا ندير شي حاجة. انا هكا دايرة ما عرفت علاش، ماشي من النوع اللي تيعجبني يجي عندي شي حد ونبقى غادا جاية للكوزينه اولا نخليه في البيت ونوض انا للكوزينه. ما عرفت انا هكا دايرة، حيت كاينين الناس والله العظيم شفتها بعينيا، كاينين الناس كيعرضوا هكا على شي حد وما تيطيبوش اولا ما كيوجدوا حتى شي حاجة حتى كيجي الضيف، عاد باش كينوضوا الكوزينة، عاد باش كيوجدوا داكشي اللي غادي يوجدوا. انا صراحة ما كتعجبنيش هاد القضية هذه نهائيا، حيت كما قلت لكم كيعجبني نكون جالسة مع الناس ونعطيهم الوقت، والوقيته اللي مازال ما جاو نوجد فيها كلشي. بحال دابا نيت كما شفتوا راه وجدت الزليفات ديال اللبن حطيتهم في البلاطو، وخويت اللبن في القرعة ديال الزاج. هاد اللبن يا البنات لذيذ بنين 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 والله العظيم. كيجيبوا راجلي عند واحد السيد هنا في اغرود، راه اغرود ديال بن سرقاو، حيت كاينين بنات اللي كيسولوني شحال من خطره ملي كنقول لهم اغرود كيقولوا لي واش اغرود اللي هكا اللي تفوتي تاغازوت. لا يا البنات، اغرود ديال بن سرقاو فاش ساكنة انايا. وكاين تما واحد السيد هكا عنده البقر كيحلب البقرة تاعو وتيدير اللبن طبيعي، صراحة زوين. حتى لوستي عجبها. وكما شفتوا غسلت شوية ديال ال dessert، والوقيته اللي جاو صافي صلاو الظهر، الوقيته اللي جاو تغدينا، حطيت الغدا كما شفتوا واحد القصريه ما شهيتكم فيها يا البنات، جات بنينه ومعلكه، اش كان راسو لازم من هنا. صافي من بعد ما تغدينا تكينا، بقينا مجمعين حتى وصلت الوقيته ديال الكاسكروت. هنا كما شفتوا حطيت شوية ديال الليدام، حنا كنقولوا الشلوح ليدام، في املو السمن اودي اللي هو اودي، العسل، الزيت، شوية الكركاع، شوية ديال اللوز، وديك الحرشه درتها نص كحلة ونص بيضة، نص بالشكلاط هكا شكلاط المر بالكاكاو، والنص اخر درتو هكا عادي، وحطيت شوية ديال الملوي وعمرت اتاي. من بعد ما درنا كاسكروت مشينا عند خالة راجلي ساكنة غير. حدايا هنايا، عندها بنتها ولدات، تزاد عندها وليد، واصلا داكشي علاش جات عندي لوستي باش تشوفها وتقول لها مبروك الزياده. هنا راه ملي كنصور لكم البنات هنا في الطوموبيل راه نهار الثاني، حيت لوستي بات عندي ما خليتهاش تمشي، قلت لها جلسي نتوانسوا مع بعضياتنا وحتى باش نديو هكا البنات للبحر. من بعد ما فقنا بطبيعة الحال فطرنا وجمعنا الدار، هنا شدينا الطريق مشينا للبحر كما قلت لكم. المهم راه هذا الفيديو هذا راه صورت لكم في شهر 8 يا البنات، وعاد كتب باش نحطو لكم داكشي علاش قلت لكم داك النهار راه عندي بزاف ديال الفيديوهات، راه غير العكز اللي خلاني ما نمونطيهمش لكم وما نحطهمش لكم، والله العظيم. فينا من بعد ما عاموا البنات شبعوا الماء، غير البنات الصغار، اما انا ولوستي وبنتها الكبيرة ما عمناش، والله العظيم ما عمناش، حيت اصلا كما قلت لكم من نهار غرقنا انا ولوستي من تما حلفنا على البحر ما ندخلوا ليه مازال، حيت كما قلت لكم في الفيديو اللي كنت قلت لكم راه عندي فوبيا من البحر، راه كنت غرقت البنات مع لوستي. عمركم شفتوا اللي تغدى عرق هاد اللاح وعرقها سويهله والدجاج محمر والمرقه والحوت ودخل يعوم، يلا كي بيتو هذا يعوم كي بغيتو هذا اللي واكل هذا الشيء كامل يعوم. اش طرا لينا والله العظيم ما كنا عوالين داك النهار نعومو يا البنات نهائيا. المهم تغدينا قلنا يلاه نوضو هكا نسرحو رجلينا، نحركو شوية رجلينا ونتمشاو باش نهضمو زعما داك الشيء اللي كلينا صافي. وبان لنا البحر زوين في ديك الوقيته ديال ما بين 2:30 هكاك 3، قلت لها يا ربي يلاه يدخلوا يد غير برجلينا هكا غير عند المواج صافي. من بعد ما دخلنا بان لينا البحر زوين ومهدن، ولكن يا البنات غير دخلنا للبحر يلا بينا كنعومو. عمركم شفتوا اللي تيعوم بالملحفه؟ لوستي دخلت بالملحفه وانا دخلت بالسروال وقميجتي والزيف ديالي. واش حنا مشينا نعومو ولا مشينا نتسهراو؟ المهم دخلنا يلا بدينا سير سير سير، الموجه الاولى الموجه الثانية، جات واحد الموجه كبيرة شدينا في يد بعضياتنا. قالت لي بنت لوستي شوفي الترخاي الترخاي يا خالتي الترخاي باش تهزنا الموجه، وهداك الشيء اللي درت اختكم ترخات. ملي ترخيت هزتنا الموجه لقينا راسنا دانا البحر يا البنات. جيت نحط رجلي ما لقيتش فين نحط رجلي، ناري عرفتي داك النهار عمرو يتنسى ليا وحق الله العظيم. دابا راه كنتفكروا واخا كنضحك راه لحمي كيتشوك عليا وحق الله. كون ما واحد الدري صيفطوا لينا ربي سبحانه وتعالى هو اللي صراحة اللي نقدنا، واخا راه ربي سبحانه وتعالى هو اللي كتب لينا عمر جديد، ولكن داك الدري هو بوحدو من بين دوك الناس كاملين اللي كانوا كيشوفوا فينا، كاين تصوروا كاين اللي كيضحك اقسم بالله كاين اللي كيضحك، باقي الصورة ديال واحد السيدة هي وراجلها قدام عينيا. حنا كنغرقوا كنقول لهم الله يرحم والديكم الله يرحم والديكم جرونا راه كنغرقوا، وهي جالسة كتكركر هي وراجلها. تصوروا ديك الصورة ديال الضحكات ديالتها باقي ليا في قدام عينيا وحق الله العظيم. حتى واحد ما قدر يدخل عندنا، حتى واحد ما قدر يوصلنا حتى لذاك الدري مسكين. اصلا هو ولد تغازوت، تيعوم تمايا، هو اللي جا عندنا ولاح لينا البوقيه. ملي لاحينا البوقيه باش نشدو فيها صدقنا ما شديناش فيها. صدقنا كنتشادو مع بعضياتنا. تصوروا كتقمشني لوستي وكنقمشها مشدان هكا، راه الواحد ملي كيغرق راه اقسم بالله ما بقات عقلات عليا، ما بقيت عقلت عليها وحق الله. ولكن راه الروح ديك الساعة كتحسي بروحك صافي غادي تخرج، والله الحمد لله على كل حال. المهم حتى شي فيديو نشرح لكم بالتفصيل الممل شنو وقع. المهم كما شفتوا تغدينا وجينا للدار. صراحة ما تعطلناش بزاف في البحر حيت مشينا بكري وجينا بكري، وداك النهار كانت شوية الشمس قاصحة، داكشي علاش ما بغيناش نخليو فيها البنات بزاف. صافي من بعد ما جينا للدار دوشت لبنتي وجلست لوستي درنا كاسكروت عاد باش مشات، واخا بنتي ما سخاتش بنتها نور تفرقات معاها غير بالبكا، وتا انا صراحة ما سخيتش بها عمرات عليا، وتونسنا وضحكنا مع بعضياتنا. المهم دوزنا وقيته اللي هي زوينة. صافي دزت الكوزينة هنا غسلت المعينات عندي ومسحت الفورنو، وعندي هاد الشبيكه هادي اللي شفتو دابا اللي استفدت فيها الدواء، راه بالعانيه البنات كنحطها تمايا حيت فيها الدواء ديال راجلي باش هكا باش ما بقاش ينساه، وقت ما دخل الكوزينة يتفكروا ويشوفوا ويشربوا، داكشي علاش حطيتها تمايا. صافي دزت نيشان لهاد lavabo هذا اولا هاد l'évier، غادي نحكو حيت شحال هادي ما حكيتو. هنا راه تنحكو بمستر بي، هو ديما اللي تنحك به يا البنات. عرفتوا راه واخا يكون لكم فيه الصدى، واخا يكون لكم شهب اولا مضبب، غير خويو عليه هاد ال produit هذا وخليوه واحد شوية وحكوه بالجيكس اللي كيكون رقيق، راه تيخرج يا البنات كيلمع تقولوا عليه بلي انه راه جديد. المهم هذا راه كينفعني، هو المنقذ ديالي، وبالاخص هكا ال inox. وراه كنحك به يا البنات حتى المواعن، مثلا المقراج هكا، المهم الكاميله، المهم اي حاجة بحال هكا فيها ديك الشهوبيه اولا بدات كتكون فيها دوك النقيطات ديال الصدى، تنحكهم بهذا ال produit هذا، تيخرجوا تيشعلوا يا البنات. صافي هنا ساليت من الكوزينه، بديت نسيق الدار. ولا وصلتوا معايا حتى لهنايا في الفيديو يا البنات، ما تنساوش تدعموني ب les likes تاعكم، الله يعطيكم الخير البنات. ما تنساوش ديروا لي واحد ال like وواحد التعليق زوين بحالكم. المهم غير اللي حطيتوا ليا كما كنقول لكم ديما، سوا بريضه سوا بوسه سوا قليب، المهم اي حاجة، الله يعطيكم الخير البنات. هكا كطلع القناة وهكا كيطلع الفيديو للناس اللي ما مشتركينش في القناة، باش الا عجبهم الفيديو وعجبتهم القناة اشتركوا، علاش لا يا البنات، فضلا وليس امرا. كما قلت لكم هنا دزت باش نسيق، حيت الطبلة خرجتها للمراح على برا. هنا كبيت الماء فيه سانيكروا مخلط مع جافيل. المهم انا هاد الخلطة هذه هي اللي تندير، راه ملي كنشمها يا البنات عرفتوا راه كترجع فيا الروح. عرفتي ديك الريحة ديال سانيكروا مع جافيل وشوية ديال هكا ديك المسحوق ديال الغسيل ديال الحوايج، كيعطيو واحد الريحة اللي هي زوينة، وصراحة كتبقى ليا في الدار شحال وانا كنشمها. المهم انا هاد الخلطة هذه هي اللي كندير، واخا كاينين البنات اللي قالوا لي ما بقيتش تخلطيهم مع بعضياتهم راه صعيبين، ولكن والله العظيم يا البنات عرفتي راه ما خلطتهمش راه ما كتجينيش التسياقه هي هذيك. صافي هنا راه غادي نسيق هنا الكوزينة حكيتها بال eau de javel كما شفتوا مشطبه عاد باش كرطها. دابا هنا كندوز الجفاف وجيت هنا للطواليت حاشاكم. هنا غادي نركب هاد الدجاجة هذه اللي كانت تهرست ليا، اللي كنت قلت لكم راه طاحت وتهرسات وهرسات ليا حتى الفاينصه اللي كاينه في الارض، جابها راجلي ودابا غادي نركبها. واخا هاد الدجاجة هذه غليظة على الدجاجة اللي كانت تمايا اولا على الدجاج اللي كنت درت في الاول. المهم هنا راه كنركبها وخايفة لا طيح عليا، والله العظيم عرفتوا راه لحد الان باقي خايفة على هاد الدجاج هذا اولا خايفة من هاد الدجاج هذا، حيت راكم عارفين الطواليت راه ما خاصش يكون فيها الدجاج، واخا صراحة كيجي زوين فيها في المنظر وفي الشكل، ولكن راه خطير صعيب بزاف. والله من داك النهار اللي طاحت عليا من تما وانا خايفة والله العظيم. وليت الا غادي نغسلهم اولا الا غادي نمسحهم كنشدهم بيديا وتنعطيهم الخاطر بشوية عليهم بحال شي دريري صغير باش ما يطيحوش ليا، حيت كما شفتوا راه الزجاج ثقيل وغليظ. صافي من بعد ما ركبتها ضربتها اليوم بواحد المسحة تنقيتهم مزيان مزيان. صافي البنات هكا كيجي الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه يعجبكم، وما تنساوش البنات دعموني بال like تاعكم فضلا وليس امرا، كما كنقول لكم دائما لهلا يخطيكم، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو الى عجبكم مع احبابكم وصحابكم. وهنا غنقول لكم بسلامه عليكم، وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة، ولهلا يخطيكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.